كل دول العالم مستحيل يصير تجمع، احتفال، فاتحة، لطم، دق، إذا مو أكو قوات أمنية كل مكان تحاصر المكان وتسيطر على الشوارع وتسيطر على الناس اللي ما مترباية واللي بلا دين وبلا أخلاق وبلا قيم وبلا مبادئ وبلا كل شيء. هذول كون نيزك كلهم أحرقهم. أي عراق، أي عراق اللي تحشون عليه؟ أني أخاف أطب البلد، أني أخاف من هاي الشكول. أي بلد هذا؟ هذا مو بلد، هذا حطام. شنو هالمستوى الرديء؟ شنو هالصورة اللي تنقلوها عن بلدنا؟ يطلع لي واحد دمرتن السمعة العراق، دمرتن سمعته، طيحتن حظ العراق. احنا شنو هذا؟ شنو هالمستوى؟ طفلة مرة تطب بنصكم، لكم شرفكم غيرتكم وين؟ ما تطلع سليمة؟ اكو هيك شي؟ ماكو دين، ماكو الله، ما عندكم الله. اذا عندكم الله ما تسوون اللي سويتوه.